هيك. اسمي حييم دايم، ولدت في حلب سنة 1946. في طفولتي كنت في الروضة تلميذ تراث. أول شيء درسنا اللغة العربية، نعرف نقرأ الكلمات المطبوعة. كتابي عبراني ما تعلمنا نهائيا، نقرأ تعلمنا. وفي آن واحد نتعلم عربي، اللغة العربية، وفي آن واحد فرنساوي، 3 لغات مع بعضهم. كم واحد؟ كان في مدرستين، في الجميلية وفي بحسيتة. بحسيتة هي أحياء قديمة، الجميلية هي الحي الجديد. قبل كانوا اليهود كلهم ساكنين في بحسيتة اللي في أحياء قديمة. بعدين وقت طلعت الجميلية سنة 1920 أيام جمال باشا والي حلب كان عثماني، سموها الجميلية على اسمه. واليهود كثير منهم سكنوا في الجميلية، اللي عنده إمكانية سكن في الجميلية، اللي ما عنده إمكانية ضل موجود في الأحياء القديمة. نحن طلعنا على الجميلية، والدي طلعوا على الجميلية وسكنت هناك وقعدت في المدرسة في الجميلية. الحياة الاجتماعية عندنا الكنيس هو الأساس، اجتماعنا في الكنيس، الكنيس هو الأساس. يعني هذا المكان الوحيد اللي بنجتمع فيه واللي بنشوف رفقاتنا في الكنيسة. وبعدين المدرسة كمان. الدولة كانت ماشي الحال، هو أكثر شيء ساء وضعنا. أولا الوضع الساء سنة 47 في القانون الأول، وطلع مشروع التقسيم. لما طلع مشروع التقسيم طلعوا مظاهرات وحرقوا بيوت يهود، وحرقوا الكنيسة الكبيرة، وحرقوا محلات وكنيسة كبيرة، بس ما قتل حدا. الكنيسة، في عنا كنيسة في حلب بجوز بعهدها بيقولوا لأيام البيت الثاني، كنيسة يعني أثرية كبيرة كثير. 50 ماشي الحال. كان الناس إمكانياتهم المادية ضعيفة، وكان يجينا مساعدات في منظمة يهودية اسمها أوصال التراث في نيويورك. كانت تبعت مساعدات أولا للمدرسة والفقراء، وكانوا كثير يساعدوا. يعني المدرسة منين كانت تجيب إيراداتها؟ كلها بيبعتوها من نيويورك. في منظمة اسمها أوصال التراث، مخزن التراث، كان رئيسها وحي حلب يسافر زمان إسحاق شلبي. وهدول المنظمة كانوا يبعثوا مصاري مشان الطائفة تحسن، لأنه ما في مصير، ما كان في أغنياء. بس وفي كثير سافروا صار الحوادث الحرائق، تركوا حلب كثير، هربوا كثير من حلب. يعني يمكن نص حلب تركوا وقت صاروا سنة 47. وين راحوا؟ راحوا في كثير منهم راحوا لبيروت، وبعدين من بيروت الأكثر راحوا لأمريكا، وراحوا كمان لإسرائيل قليل، لأمريكا، لبنما، أرجنتين، ومكسيكو. المكسيك. ايوه. بس على العلاقات بين الدولة وإسرائيل بهذيك الفترة كانت كتير سيئة، وكان في ثورة. كانت سيئة كانت، بس الوقت كانت سيئة أكثر سيئة بعد حرب 67. قبل وقت حرب 67 كانت الوضع سيء كتير، خاص موسم 67 قبل وقت إلي كوهن، جاسوس إلي كوهن، الوضع ساء كتير. شلون؟ اشرح لي كيف يعني. كانوا يراقبوا اليهود كتير. هذا إلي كوهن يعني كان تفاجئوا في مفاجأة كبيرة كتير. كان معتمد يصير وزير خارجية. المكاتيب بيجيله مكاتيب كانوا يفتحوا ويقروها، وبعدين ما كان حدا يحسن يطلع من حلب أبدا إلا بطريقة غير رسمية. اللي راحوا كلهم هربوا، اجتازوا الحدود لبيروت، كلهم هرب. والسائد أكثر كمان في حرب الأيام 6. سائد كتير العلاقة. شو بتتذكر من هذيك الفترة؟ بتذكر أنا هذيك كنت في الجامعة، كنت طالب جامعي. إلي كوهن وقت عدموه أنا كنت سنة أولى بالجامعة عم بدرس طب سنة 65. أنا بتذكر أيار 65، وأنا سمعت محاكمته في التلفزيون، لأنه التلفزيون في سوريا قديمة كثير قبل إسرائيل بزمان. وشفت محاكمته وسمعت لهجته، قلت هذا لهجته لهجة حلبية. سمعت المحاكمة، وبعدين عدموه في ساحة المرجع
سنة 65 اجوا اثنين حاخامين، حاخام زاكي أسي وحاخام نسيم ندبو، مشان اعترف لازم واحد بده يعترف توصيته وعدمه. والوقت الساعة كتير صار راقب اليهود، وبعدين كنا ما نحسن نطلع بعد الساعة 10 ما حدا يصير يطلع من بيته. وإذا بده يروح واحد ضمن أنحاء سوريا بده يجيب تصريح. أنا كنت عم بدرس في الشام، كنت كل مرة أنا من حلب وعم بدرس في الشام، لأنه في حلب ما كان في كلية الطب، كل مرة أخذ تصريح لدرست. تعذبنا وقت إجا حافظ الأسد سنة 70 إن الأقليات العلويين أقليات، وعادة معروف الأقليات بتحافظ على الأقليات. بقى وضع تحسن، صاروا يعطوا باسبور جواز سفر لليهود اللي واحد بده يزور ويرجع بيحط تأمين، مثلا بيحط $10,000 بيسافر بيرجع بياخذها، وما بيعطوا لعائلة، بيعطوا لواحد من العائلة. وعاشوا فيك وكل الناس عم تهرب لأنه شايفين مستقبل ما في. دائما اليهود عم بيهربوا، في عم بيهربوا لتركيا، في عم بيهربوا للبنان، عم بيهربوا لتركيا بيجوا كلهم لإسرائيل، وللبنان عم بيهربوا كمان بيروحوا لإسرائيل. أنا أخواتي هربوا سنة 73 من حلب، كانوا ما مجوزين، بنات كانوا صبايا، وعندي كمان أخ كمان هرب شاب. وين راحوا؟ لإسرائيل، قاعدين في إسرائيل، هلا قاعدين في إسرائيل، عايشين في إسرائيل. كيف ليش هربوا؟ يعني العرب بيسألوا حالهم ليش اليهود ليش تركوا؟ هربوا؟ ما كان في مستقبل، ما كان في مستقبل. ليش أنا درست؟ ما عندي شيء أسوي، إيش بدي أشتغل؟ معلم في المدرسة؟ قلت بدرس طب، مع إنه كانت حالتنا المادية سيئة جدا جدا، أعطيت دروس خاصة واشتغلت مع الدراسة، دبرنا حالنا. وين هذا في الشام كان؟ الشام. أخذت بيت متواضع جدا مع عائلة كتير متواضع، وتعذبت يعني ما كان عندي حتى أكل مكان. اللي كانوا معي في الدراسة احترموني كتير، ما شفت اسم مشكلة لا منهم ولا من البروفيسورية. إلا بتذكر في حرب الأيام 6 بروفيسور شافني بعد الحرب، روحوا شافني جاء سألني، اللي بدي أسألك أنا بدي أطمن عليك، إيش صار فيكم في حلب؟ إيش صار فيكم شيء؟ عذبوكم؟ أخذ معلومات وبأيام بالوا علي بروفيسور. صلتنا مع الأساتذة الجامعة جيدة جدا، ما شفنا اسم تمييزين، حتى طلاب الجامعة أنا ما شفت منهم تمييز. في سوريا الشعب مو سيء، سياسي، قصة فلسطين، قصة الفلسطينية، قصة هي اللي أثرت، بس إن الشعب مو سيء، شعب حلب مو سيء، ما عملونا بقساوة، ما كان في مجازر، ما كان في لا. بس بعدين في السبعينات صاروا ناس يسافروا مع باسبور ويرجعوا، ويعني أنا سافرت كمان في الفترة قبل ما نحن سافرت كم مرة. رجعت على حلب؟ إيه، فتحت عيالي في حلب، وكان شغلي ممتاز، شغلي كان ممتاز يعني، كنت مشهور جدا في مدينة حلب. يعني شيء حلب مدينة في ملايين نسمة، يجوا الناس لحلب يسألوا علي، مو من حلب سمعانين علي، يروحوا على شيء شوفير تاكسي من الدكتور حيين داي، ما بيعرفوا العنوان، بياخذهم. كم مرة بقول لك الشوفير بيعرفك. يعني انشهرت كثير في مدينة حلب، انشهرت زيادة عن اللزوم. مو بس بين اليهود، ما كان عندي زمان، ما كان اليهود ولا 2-3%، كان عندي إسلام، نصارى، أرمن، يجوني من القرى، كراد، تشركس، كل كانوا يجوا لعندي، وكنت أشتغل خاص. أي طب عائلي؟ طب عام. ما كان ما في صندوق مرة، كله خصوصي. يعني اللي ما عنده مصاري صعب كتير، في مستشفيات دولة بس كلهم بيروحوا خاص. وأنا ساعدت الطائفة كتير يعني مثلا إذا شخص بده عملية جراحية وأسعارها غالية، بتصل مع طبيب جراح صاحبي، بقول له هذا لازم عملية استئصال مرارة، خذ منه 50% من السعر. كنت أنا أعطيهم أمر، أصحابي أصدقاء كتير. إذا الناس ما عندهم أبدا بقول له هالمرة أنت سويها ببلاش بلا مصاري، هذا إنسان فقير جدا، إذا بده يعطيك مصاري بده يشحت، ما عنده مصاري، ملايين. يعني كانوا يتجاوبوا معنا كتير. كنت أنا ساعدت الطائفة كتير، ما عدا في الطب كنت طبيب خاص كنت موجود عندي،
في القضايا مع الدولة. نجد كان عم يجي لهم كتب دينية. الكتب دينية حزب البعث هو مو ضد الدين. انت ايش ما بتريد تكون، ايش ما بتريد تعبد، ايش ما بتريد تساوي، بس ما تعارض الحكم. بتريد تعبد الاصنام، بتريد تكون يهودي، بتريد تكون مسيحي. هي الدولة علمانية، البعث علمانية، ما في الأمر. وكانوا يسمحوا اذا كان مثلا الفلين تبع الدينية، المصاحف، الصلاة، كانوا يبعثوا لهم من إسرائيل بس يكتبوا عليهم printed in Canada. هذول كانوا يجيبون لعندي يسألوني هذا له علاقة سياسية؟ بقول له هذا ما له علاقة سياسية. كانوا يدخلون، كانوا ياخذوا رأي، يسألوني. المخابرات على مسؤوليتي، أخذها على مسؤوليتي. وبعرف يعني أنا أريان بعرف هذا له علاقة سياسية أو علاقة سياسية. كانوا يدخلون. ما كنا عايشين، بس الناس شايفين ما في مستقبل في حلب، كلهم عم بهربوا واحد ورا الثاني، واحد ورا الثاني. نحن كمان ليش هربنا؟ أنا كمان كنت مرة رحنا أنا ومرتي لبنما والأولاد عرفناهم هون. شافوني الناس من أي سنة؟ سنة 86 قبل ما نقول. شافوني قالوا لي المخابرات السورية كتير عم تحقق عليك، عم تشوفك طول أمريكا كل سنة. شو قصته هذا؟ شو قصته؟ يعني بلشوا يشكوا فيك. مفروض تترك، مفروض تترك. اتفقنا مع بعضنا شو بده يبعثوا لي مهرجة، اعطينا كود، اعطينا سري، كلمة سرية، وبعثوا لي واحد وقال لي الجمعة الجاية لازم بدنا ناخذكم من تركيا على الحدود، طريق حدود تركيا. هيدا بعد ما رجعتوا على حلب؟ بعد ما رجعنا. أنا رجعت سنة 86. بعدين سنة 86 قبل ما أسافر كان في ناس حاولوا يهربوا كمشروع، حطوهم السجن، وصعب كثير هناك السجن. بقى أنا كنت أخذ لهم أكل بسيارتي، أدخل على السجن، أخو أمر رئيس أدخل على السجن، أخذ لهم أكل. بعدين رحت لبنما، سألني واحد من الطائفة، بيجي كثير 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 من الطائفة، قال لي هدول بدنا نخلصهم بأي طريقة، نبعث برقيات لكل دول العالم على هدول، إلنا طريقة. ثم ما بتسوي شيء أبدا. لكم علاقة أنتم مع وزارة الخارجية الأمريكية؟ قال لي أكيد. قلت له يمكن كان ريغن يبعث إنسان بصورة سرية زيارة خاصة لحافظ الأسد، يحكي معه كلمتين ونص، بس ما انتشروا القصة، هدول بيطلعوا. أعطيتهم هالفكرة هي. هدول ما بيحبوا تفضحوا لهم، بيحبوا في صورة سرية. رجعت أنا بعده بجمعتين 3 بسمع في الأخبار جيمي كارتر اجى بزيارة خاصة لسوريا، مو سياسية. رحت عند الحكام هناك الأخبار، فهدول بده يطلعوا عن قضيب. هنين طلعوا، قلت له هدول بده يطلعوا عن قضيب. اجى جيمي كارتر بعده بيومين طلعوا. بالنسبة لكم كيف أخذتوا القرار؟ قرار صعب كتير كتير. عندي 4 أولاد صغار. بنتي الكبيرة كان عمرها 11 سنة، عيسى كان عمره 9 سنين ونص، يوسي 5 سنين، وموشي الطبيب هلا عمره كان سنة. وأخذناهم، رحنا في السيارة، عرفت سيارتي، قالوا لي تعيب سيارتك محل، نحن بناخذها في محل تاني. اتفقنا معهم، أخذنا تاكسي لمحل تاني. وكان يعني كتير السفر كان صعب كتير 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 كتير. ما بحسن بحكي على السفر لأنه الشيء، حتى جبنا منوم الأولاد لما يطلع صوته. مشينا مشي كم ساعة مشي في الحدود مشي. بعدين اجوا أخذونا. ما بحسن بحكيها لأنه عندي إذا حكيتها برجف. نحن حكينا قصتنا هون كتير، هون في ظروف في بعرف شو ايه، وشو بيعرفوا القصص. كلهم تفاجئوا مفاجأة غريبة جدا، قالوا ما شفنا هيك شيء. والحمد لله وصلت لهون، وصلنا أخذونا لأوتيل. بعدين إخواتي في حولون، استأجرنا بيت في حولون. أنا ما سويت امتحان، قال أنت اشتغلت أكثر من 14 سنة بيحق لك تشتغل بلا امتحان.
شهادات انا كنت مهربهم جايبهم. قال انت بالعربي، العربي لغه رسميه في اسرائيل، بدي ترجمه. اخذت ترخيص انه اشتغل في الطب، ترخيص طبي من اسرائيل، ترخيص طبي. اليوم لما بتشوف يلي بيصير في سوريا بشكل عام، كيف بتشعر؟ بشعر بألم وأسى، لأنه تركت أصحاب كتير. أنا في حلب لهلا بالفيسبوك أولادي بيطالعوا بيكتبوا علي، لهلا بيحكوا علي. هلا الناس كل يوم بيبعثوا لي أولادي من فيسبوك، وواحد كاتب علي. أديك يوم واحد من نيويورك بعت لي، من حلبي من نيويورك، كاتبين علي في الفيسبوك بعد 30 سنة لهلا عم بيكتبوا علي إنه كان طبيبنا وهذا كان طبيب ما في مثله، وخسارة إلنا وخسارة وخسارة وخسارة. تركت كل شيء يعني، ذكريات وبيت تركنا كل شيء. أنا لهلا في البيت بحكي عربي مع مرتي، ما بحكي عربي. أولاد شو بتتوقع للمستقبل يعني في سوريا؟ وين في سوريا مستقبل زفت، لأنه هلا الإيرانيين والروس، وأبشع شيء خوف الإيرانيين مو من الروس. إيرانيين حزب الله هلا عم سيطرين سيطرة تامة على سوريا، سيطرة تامة.